صوروا شرمات عرض اليوم ب5 جنيه، سمع على ضرب 5 جنيه، ايوه ترسكوب ب5 جنيه، عرض اليوم ب5 جنيه، ايوه ترسكوب ب5 وصل شاحن ب 10 جنيه، يوجد لدينا شاحن ب 25 جنيه، يوجد لدينا شاحن ب 25 جنيه، اسكرينة ضد الكسر ب 10 جنيه، اسكرينة ضد الكسر لجميع انواع الموديلات ب 10 جنيه، شاومي وهواي واوبو وانفينكس وسامسونج وايفون كمان، يوجد لدينا تحويل رصيد، يوجد لدينا تحويل رصيد، يوجد لدينا سحب وايداع فودافون كاش. الجهاز ده بكام بكام؟ قول شهر العنوان بس على الناس الجدعان. اعلان هو انا عايز الصراحه البيت في فيلم يافا ولا ايه؟ بس على الناس بس على كل الحلوان خد يا هوبا
لك يا اصحى بديها بالفيديو.